واول حاجه خليجي ماشي مغربي، وقال لي كذا وكذا، انت فلانه فلانيه، ما عرفت من جاب الرقم ديالي الله اعلم. أه انا بغيتك يعني غتصوري معنا بواحد بلباس البحر وغنعطيوك. قال لي في الاول 3 للصوره. قلت له لا اسمحي لي كنعتذر ما يمكنليش. قال لي زود لك شوي 5 للصوره. زود لك شوي شوي يعني. يعني بقى كيزيد 3 زاد 2 5 زاد ما عارف فين باغي يزيد. قلت له تسنى تسنى اخويا. انا كنرفض بتاتا بحال وحاول انه يقنعني. قلت له راك تعيا ما يعني كما كنقولوا تضيع في الحجره، راه هادشي ما يمكنليش نديرو. واخا تعطيني مليار للصوره راه ما غنديرش هادشي. كاين حتى واحد الحاجه متداوله وكيقولوها دابا، المشكل مغاربه وكاينين الناس يعني يقولوا، خصوصا مثلا انا مشيت على براره قبل ما تاخذ التيتر، راه دازت على لجنه تحكيم ولبست لباس البحر باش عاد تقبلت. انا حبيبتي ما عمري لبست لباس البحر في ديك المسابقة أو في أي مسابقة. وأنا كملكة جمال نعم كنبغي يعني الفاشن، العالم الأزياء والموضة إلى آخره. ولكن راه عندنا مبادئ وأسس اللي ما كنتخلاوش عليهم، رغم أن كنتعرضوا لبزاف ديال الإشاعات وكيحطوا علينا الباطل. كما كنقولوا ما نقولكش كمية الإشاعات اللي مؤخرا كيقولك درت عملية تجميل. انا ما درت لا عمليه تجميل لا والو. زدت يعني في الوزن شويه. كنت كنوزن 50 وليت كنوزن 55. وانا اصلا الوجه ديالي عامر. كذلك تعرضت إشاعة أنني مزوجة في السر، وعندي شخصية اللي كتساعدني وكتدعمني. يعني بزاف بزاف ديال الحوايج اللي مش ما نقول لك. آه ماشي غير انا، يعني كاع الناس اللي كيكونوا في هذا المجال كيكونوا متعرضين بحال هاد الاشياء وكيقولوا اننا حنا كنتنازلوا على اي حاجه مقابل الفلوس. راه حبيبتي راه ما يمكنش نتنازل على اي حاجه، لان انا عندي مبادئ اللي ما يمكنليش يعني نتنازل عليهم.